مشاهدينا الكرام، اهلا بحضراتكم في هذا اللقاء المتجدد وصحتك بالدنيا. اسعد بلقاء حضراتكم من الان على مدى فقرتين. الفقره الثانيه هيكون معانا فيها الاستاذ الدكتور عادل الركيب، استاذ الجهاز الهضمي والكبد بطب الازهر، ونتكلم عن امل جديد لمرضى الكبد. اما الفقره الاولى فبنتكلم فيها عن موضوع في غايه الاهميه يمكن بيشغل بال كثير من الناس، وهو موضوع الشخير وموضوع اضطرابات النوم. ايه المقصود باضطرابات النوم؟ هنعرف الشخير، هنتكلم عن الاسباب المختلفه، هنتكلم عن مشكله قد تحدث لهؤلاء الاشخاص ان هو قد يكون معرضا لتوقف التنفس. هنتكلم عن طرق التشخيص وطرق العلاج لهذه المشكله، وبنسعد في هذه الفقره بضيفنا الكريم الدكتور حسين نصر الله، استشاري الاذن والانف والحنجره، اللي برحب بيه معانا. اهلا بحضرتك دكتور حسين. اهلا بك. الله يبارك فيك. بدايه دكتور حسين، يعني قبل ما نتكلم عن الشخير انا عايز بس اعرف الاول يعني ايه المقصود باضطرابات النوم؟ النوم طبعا المفروض الشخص البالغ بينام من 7 ل 8 ساعات في اليوم. تمام. في زي مراحل للنوم. اولا في نوعين من النوم، في حاجه اسمها الريم والنون ريم، يعني اللي هو في حركه العين السريعه وعدم حركه العين السريعه. تمام. اللي هو عدم حركه النوم العين السريعه دوت بيمثل من 70 ل 80% من وقت النوم. حركة العين السريعة بتمثل من 20 ل 25% بين كمية النوم. يمكن عشان ما تبقاش مرهقة يعني بالحركة السريعة دي تعب العين يعني. تمام. اللي بيحصل كمان ايه بقى؟ بتنام الواحد بينام على دورات. يعني دورات كده بين ده وبين ده. مراحل. الواحد في النوم 7 8 ساعات دول بياخدوا من 3 إلى 4 دورات. الدورة بتاخد من ساعة ونص لساعتين. تمام. الواحد عشان ينام ويقول أنا نمت كويس لازم يخش في النوم العميق. النوم العميق، عشان كده أحيانا حضرتك تنام لك ساعتين وتقوم تقول انا نمت كأني نايم 10 ساعات. مظبوط. وقد يحدث العكس. تمام. تنام 7 8 ساعات وتقوم تقول انا كأني ما نمتش خالص. واحيانا ناس تنام نص يوم 12 ساعة. لأن انت ما دخلتش في النوم العميق. النوم العميق في النون ريم. النون ريم في 4 مراحل، أولى وثانية وثالثة ورابعة. الثالثة والرابعة دول بيمثلوا النوم العميق. تمام. اللي انت المفروض توصل له عشان تبقى نمت كويس. تمام. اسمع، ناخد تليفون ونرجع نكمل. الو. الو. السلام عليكم. عليكم السلام يا فندم، اتفضلي. ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي دكتور مع حضرتك. ازي حضرتك دكتور؟ الله يبارك فيك، اتفضلي يا فندم. انا عندي جيوب الانفيه تعبان، يعني بعطس كتير، ولو شميت ريحه التراب ما بقدرش اخد نفسي عشان عندي حساسيه صدر. وداني برضك بحس ايه في لحظه ثواني كده وداني بتتسد خالص، ما بسمعش اي حاجه، ثواني كده، وبحس برضك بتسخير. طيب اسال حاجه يا دكتور. ايه؟ وايه تاني يا فندم؟ وزوري الحنجره برضك بقى، اول ما مش برضك لو باي حاجه تراب نفضت اي حاجه فيها تراب بحس ان برضك زوري قفل. وانا نايمه بالليل يعني بصحى برضك من كحه بشرقه كده، وضربات قلبي تبقى سريعه. ما رحتيش لدكتور اذن وانف وحاجه ولا حاجه؟ نعم. ما رحتيش لدكتور متخصص؟ لا رحت، ما انا عندي اساسا حساسيه صدر. وباخد بخاخه، بس انا بتكلم عن الاذن يعني والحنجره وكده والجيوب الانفيه. ما انا بقول لك انت رحت لدكتور اذن وانف وحنجره؟ انت رحت لدكتور حساسيه؟ لا من فتره جامده وعملت مكياج سمع وكده، بس انا حاسه اليومين دول برضك السمع عندي ايه يعني ايه، لولا ما حد يقرب عليا مثلا حد بيتكلم كده لولا ما افضل اقول ايه يعني ايه ما بسمعش قوي. طب وساكته على نفسك ليه الفتره دي؟ انت بتقولي من زمان ما رحتش، عندك اعراض، فليه المفروض حضرتك تروحي يعني عشان لو في حاجه لا قدر الله يعني ايه ما تتاخرش، تعالجيها بدري مبكرا يبقى علاجها سهل يعني. طب ماشي. وعندي بيجيلي دوار كده، دوار. طيب انت يبدو عندك مشاكل في الاذن. طب الدكتور حسين هيرد على حضرتك. طب ماشي. شكرا لصحتك. بالنسبه للاخت المتصله طبعا الموضوع ما يخصش موضوع الحلقه النهارده. مش مشكله، بس في التخصص يعني. لكن دي عندها حساسيه في الانف، وزي ما هي قالت عندها حساسيه في الصدر، لانه الناس اللي عندهم حساسيه في الانف نسبه كبيره منهم عندهم حساسيه في الصدر. لان الجهاز زي ما قلنا قبل كده في حلقه سابقه هو جهاز واحد، تنفس علوي وتنفس سفلي. تمام. والحنجره اللي هي بيجي لها اللي هي الكحه الكتير دي اللي هي حساسيه الحنجره اللي هي في النص بين العلوي وبين السفلي. تمام. هي طبعا اهم طبعا كمان حكايه انها ما بتسمعش كويس زي ما قلنا قبل كده. اي انسداد في الانف بيعمل مشكله في قناه ستاكيوس، فممكن يعمل مشاكل في السمع. تمام. اهم حاجه في علاج هي طبعا كل اللي عندها ده حساسيه. حساسيه صدر، وعندها حساسيه في الحنجره، وعندها حساسيه في الانف.
فانسداد الانف عمال مسمع في الودن، فعمل لها مشاكل، عمل لها دوار. يعني اهم حاجه في علاج الحساسيه وزي ما قلنا وهنقول على طول الافويدنس، التجنب. هي بتقول لما بتتعرض للتراب. تمام. يبقى قوي حاجه بتسبب الحساسيه للمريض يحاول ويعرفها، يحاول يتجنبها. يعني انت حطيت ايدك على المسبب للحساسيه وهي التراب. اي حاجه تجيب لك الاعراض اللي انت بتقول عليها دي، يبقى هي دي المثير بتاعك اللي بيخلي الحساسيه تنشط عندك. طبعا زي ما اتفقنا، اول علاج للحساسيه هو تجنب المثيرات، السبب. اذا عرف السبب وامكن تجنبه، لان احيانا ممكن ما يقدرش يتجنبه. بعد كده يعني لو لبس الكمامه مثلا ماسك ولا حاجه في التراب برضه هيفيد. وتبعد عن الحاجات اللي بتجيب لها الحساسيه. وبعدين في الحاله الثانيه لو الحاجات دي ما اتحسنتش بيها، بنضطر ناخد الادويه بتاعت الحساسيه، بخاخات الانف ومضادات الحساسيه. وبعدين العلاج الثالث حاجه اسمها الاميون ثيرابي او العلاج المناعي. والعلاج المناعي ده يعني بعد اختبارات حساسيه وموضوع طويل شويه. تمام. ويمكن يكون مكلف كمان شويه. طب ودانها محتاجه تبص على ودانها؟ طبعا هي لازم تكشف عند حد يشوفها، لكن برضو يعني ممكن تاثير اللي هو انسداد الانف الناتج من الحساسيه ياثر سلبا على الاذن وعلى السمع في الاذن. تمام. والطنين اللي بيحصل لها في الاذن كله ممكن يكون فمحتاجه تروح لدكتور متخصص يظبط لها الدنيا ان شاء الله. بالظبط كده. والموضوع مش صعب ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله تعالى. طيب نرجع لموضوعنا تاني، واحنا كنا بنتكلم على اضطرابات النوم، وقلت النوم مراحل، يعني في عده مراحل. المرحله اللي الانسان بيخش فيها في نوم عميق دي اللي بيبقى يعني هي المرحله اللي الانسان يقوم فيها يعني يستمتع بالنوم ويقوم نايم. يعني ويقوم نايم. تمام. تمام. طيب الاضطراب ده بيحدث ازاي؟ يعني اضطراب النوم ده بيحدث نتيجه ايه اسبابه؟ هنبدا بقى بايه؟ بالشخير. تمام. اول حاجه الشخير هو ده يعني الحاجه الاسهل في اضطرابات النوم. الاسهل هو الشخير. اول حاجه الشخير. ايه هو الشخير؟ تمام. كلنا عارفين صوت مزعج قوي بيعمله الانسان وهو نايم. يعني هو نايم بيشخر، فصوت مزعج شويه، مزعج للناس اللي نايمين معاه او اللي قريبين منه وهكذا. يصيب الاطفال يصيب الاطفال ويصيب البالغين. 20% من البالغين الرجال او 25 عندهم الشخير. الستات اقل شويه، حوالي 15%. البالغين برضه بيجي لهم الشخير ده. الاطفال بالنسبه للاطفال نسبتهم قد ايه؟ لا الأطفال حسب لأنه عندهم سبب واحد غالبا هو اللي بيعمل مشكلة، فحسب ما فيش نسب واضحة فيهم، لكن حسب السبب دوت لو موجود هيبقى فيه. تمام. هناخد تليفون ونرجع نكمل. ألو. الو السلام عليكم. عليكم السلام يا فندم، اتفضلي. لو سمحت ممكن أكلم الدكتور؟ اتفضلي دكتور حسين. اتفضلي يا فندم. لو سمحت يا دكتور، أنا الفترة ديت عندي انسداد جامد، أما باجي آخد نفسي انسداد في المناخير كده، مش ببقى قادرة آخد نفسي خالص بالليل. تمام. وايه تاني اعراض اخرى؟ وببقى عندي يعني ببقى نفسي خلاص مكتوم خالص، بحط نقط للانف وكده، وعلى طول عندي برد. في عطس كتير وعطس على طول. تمام. والبلغم، اغلبيه البلغم اللي بينزل من زوري او مثلا من الحلق بيبقى فيه دم. تمام. فمش عارفه فعلا المشكله، والصداع بقى وداني على طول وجعاني برضه بسبب المشكله دي، فمش عارفه سببها ايه. رحت لكذا دكتور يقول لي ما فيش حساسيه، ففعلا مش عارفه اذا كان حساسيه ولا لا. تمام. طيب شكرا لاتصال حضرتك، شكرا جدا. هو برضه نفس الاخت المتصله الاولى نفس القصه، عطس كتير، انسداد في الانف خاصه بالليل، وممكن معاها يكون بقى حكه في المناخير وحاجات دي كلها حساسيه. ولان احنا برضو في اليومين دول ده موسم، يعني احنا في الحساسيه بتاعت الانف فيها نوعين، موسميه وطول العام. احنا دلوقتي بنمر في فتره فيها حساسيه شديده شويه. تمام. يعني في حاجات كثيره في الجو مثيره للحساسيه. تمام. فدي حساسيه انف برضه، زي ما اتفقنا قبل كده وقلنا في الحاله السابقه انه حساسيه الانف هتعمل انسداد، هتعمل عطس، هتعمل رشح. الحاجات دي كلها تحصل في اليوم، في ساعة معينة تحصل، وبعد ساعة يبقى كويس المريض، وبعدين تتكرر تاني وهكذا. تمام. حسب التعرض المسبب. تأثر على الودان، زي ما اتفقنا بتأثر على الودان، تعمل كأن الودان مقفولة نتيجة انسداد قناة ستاكيوس الموصلة بين المناخير وبين الودان. علاجاتها برضو علاجات الحساسية زي ما اتفقنا، وعشان طبعا الحساسية ممكن تعمل مضاعفات، حساسية الأنف تعمل زوايد أنفية، تعمل تضخم في الغضاريف، تعمل
انسداد في فتحات الجيوب الانفيه فتعمل التهابات جيوب انفيه، فبرضه ننصح انها تراجع حد من الاطباء يقدر يعالج لها الحاله، وان شاء الله حاله بسيطه برضه. ان شاء الله. وزي ما حضرتك قلت اهم حاجه نعرف السبب. طبعا زي ما اتفقنا اذا تجنبنا السبب ده يبقى يعني ده احسن بنسبه احسن الحلول، احسن علاج. اذا زي ما اتفقنا اذا عرفنا السبب وكان يمكن تجنبه وتجنبناه فاحنا ده احسن طرق العلاج. تمام. طب نرجع لموضوعنا. احنا قلنا الشخير هو صوت بيخرج من الانسان وهو نايم، وقلنا هو صوت كمان بيبقى مزعج خاصه المحيطين بيه اللي نايمين معاه. صحيح. نيجي نقول الميكانيزم بيحدث ازاي الشخير يعني؟ تمام. بيتعمل ازاي او الصوت ده بيطلع ازاي؟ خلينا نتفق اول ما بننام تبتدي العضلات بتاعتنا ترتخي شويه. تمام. تحصل ارتخاء في ايه؟ في العضلات. كل العضلات في الجسم. في عضلات البلعوب ترتخي فتعمل انسداد جزئي للجهاز التنفسي العلوي. لمجرى الهواء. في انسداد جزئي. لما تنفس وفي انسداد جزئي هيحصل الشخير نتيجه تحرك شويه حاجات. اللي هم ايه؟ سقف الحلق واللهاء. اعمده اللوزتين دول في حاجه اللوزه كده، وفي عمود هنا وعمود هنا كده بيسموهم بيلرز. اعمده اللوزتين واللهاء وسقف الحلق ومؤخره اللسان. المجموعه دي كلها بتتحرك نتيجه ان احنا بنتنفس في وجود انغلاق او انسداد جزئي للبلعوم فيعمل الصوت، يطلع الصوت. فالصوت بيحدث نتيجه ده. نتيجه اهتزاز الحاجات دول، ومع وجود انسداد جزئي في الجهاز التنفسي العلوي. احنا برضه عايزين نعرف حاجه كويسه قوي. اتفضل. الجهاز التنفسي يبدا من المناخير لغايه الرئتين. تمام. الجزء اللي من المناخير لغايه الحنجره هنا كله عضلات. تمام. ما فيهوش اي غضاريف. يعني من بعد الحنجره غضاريف، قصبه هوائي فيه غضاريف، تقدر تحكم انه يفضل مفتوح على طول. تمام. الجزء الفوقاني دوت عنده مشكله. كله شغله عضلي. تمام. فسهل قوي يحصل انسداد. العضله يحصل لها ارتخاء فيحصل انسداد. يحصل انسداد. طب ازاي يعني العضله دي يحصل لها ارتخاء نتيجه ايه؟ يعني ايه النوم العميق. اول ما تيجي تخش في النوم العميق اول ما تيجي تخش في النوم العميق يحصل ارتخاء كبير قوي. طب في بعض الناس مثلا يقول لك انا في الطبيعي لما بكون نايم ما بشخرش، بس لو نمت يعني رقبتي مش معدوله او راسي مش معدوله بيحصل الشخير ده او الصوت ده. هو ده بقى في سؤال تاني بقى. اتفضل. ايه العوامل الرئيسيه اللي بتعمل الشخير او بتساعد في حدوث الشخير؟ 4 حاجات. في اسباب رئيسيه واسباب لا يعني قبل الميكانيزم، بعد قلنا الميكانيزم في 4 حاجات يعملوا الشخير. تمام. نمره 1 وبقول عليه تحته 10 خطوط. الوزن الزايد. الوزن الزايد في كل المراحل يعمل شخير. سواء اطفال او كبار. طفل او كبار. تمام. فالوزن الزايد ده شخير على طول. تمام. بعد الوزن الزايد في ناس يقول لك زي ما حضرتك بتقول كده، احيانا اشخر واحيانا لا. مع المجهود العضلي. واحد بيشتغل في يوم عادي، في اليوم العادي ما فيش مشاكل، في يوم كان عنده مجهود عضلي زياده شويه فمراته تقول له انت كنت بتشخر امبارح. ليه بقى؟ لان كان في مجهود عضلي، فلما نام حصل ارتخاء اكتر. فحصل له الشخير. تمام. الحاجه الثالثه الرجوله. دايما الرجاله اكتر من الستات شويه في الشخير. في كل المراحل. كل المراحل الرجاله بتشخر اكتر من الستات. خاصه ان هم في ناس كتير بتشتغل مجهود عضلي كبير يعني طول اليوم. بالظبط. الرابعه بقى ايه؟ السن. كل ما السن يتقدم الناس تشخر. يعني كلما زاد السن ابتدى يزيد سواء سيدات او رجال. كله بقى. عشان كده كل الناس اللي مثلا حضر باباه او مامته وهي كبيره هتلاقي يقول لك كان بيشخروا شويه. تمام. طب الانسان لما يكون نايم ورقبته مش معدوله او راسه مش معدوله طبعا ممكن. لا هو لا مش رقبته وراسه بقى. هو حاجه في وضع النوم، الوضع الامثل للنوم على الجنب. في ناس تنام على ظهرها. تمام. النوم على الظهر حاجه تسبب الشخير قوي. يعني النوم على الظهر ممنوع. لدرجه الناس اللي عندهم شخير او عندهم انقطاع نفس بلاش ينام على ظهره. مش بلاش. نحط له في البيجامه من ورا كره تنس. عشان ما يعرفش ينام على ظهره. عشان يجي ينام على ظهره تقلبه يمين او تقلبه شمال. تمام. طب دي اسباب رئيسيه، في اسباب عوامل مساعده ثانيه غير كده؟ لا في اسباب بقى في الاطفال وفي اسباب في الكبار. زي الاطفال اهم سبب رئيسي هو لحميه خلف الانف. وتضخم اللوزتين. تضخم اللحميه اللي خلف الانف او تضخم اللوزتين ده السبب الرئيسي في الاطفال في الشخير وفي انقطاع النفس زي ما هنقول بعد كده. تمام. ده بالنسبه للاطفال. بالنسبه للكبار، في الكبار عندنا نقسم المشاكل ل3 أجزاء. جزء في الأنف
تمام. انحراف في الحاجز الانفي، تضخم وظريف الانف، زوايد انفيه، اورام. وبعدين ننزل على البلعوم. تمام. هنلاقي اللهاء ومنطقه الفم هنلاقي فيها اللهاء ومؤخره اللسان. تمام. لو تضخم في مؤخره اللسان، لو طول في اللهاء زياده شويه ممكن تعمل لي برضو هنا الشخير. تمام. لو نزلنا تحت في الحنجره هنلاقي حاجتين في الحنجره مهمين قوي في الاطفال الصغيرين قوي، في حاجه اسمها عدم اكتمال نمو الغضاريف. تمام. بيسموها اللارينجوماليش يعني. غضاريف الحنجره. ودي تتحسن مع السن قوي يعني. دي تتحسن مع السن. واي بقى سبب في مثلا في بعض الاطفال برضو عندهم انسداد جزئي في تحت الحنجره كده، يسموه سبجلوتيك ستينوزس، لو كان تركب له انابيب وهو دخل حضان وهكذا. تمام. في برضو يقول لك في سقف الحلق، في ارتخاء في سقف الحلق. طبعا هو ده. ما هو ده اللي هو سقف الحلق واللهاء تبع موضوع الفم. سقف الانف، سقف الحلق واللهاء مؤخره اللسان بيحصل فيهم ارتخاء طبعا. ومع الوزن الزايد تبقى فيها منطقه دهون، فتبقى الموضوع يزيد. دول اشهرهم يعني، بيبقوا اشهر في الرجال. طبعا. بالظبط. طيب ده احنا قلنا في الاطفال وفي البالغين. تمام. ده اشهر الاسباب. طيب نيجي للاعراض، يعني اعراض الخاصه بالشخير ايه؟ صوت مزعج. يضايق زي ما حضرتك تفضلت وقلت، يضايق قوي الناس اللي معاك تمام في الغرفه، او احيانا بيبقى في البيت حتى كمان. واحيانا الجيران كمان. بالظبط. عشان كده هنقول الحته اللي بعد كده، لانه الناس كتير تقول لك يعني هو صوت الشخير ده مزعج قوي كده، يقول لك انا صوتي مزعج للدرجه دي. نقول له نقول له انه قوه الشخير ممكن توصل لحاجه اسمها 90 ديسيبل. احنا قوه الصوت بنقيسه بمقياس اسمه ديسيبل. 90 ديسيبل درجات يعني من كام؟ من اول 10 ب5 لغايه 90. طيب عشان نعرف حجم القصه وحجم المشكله. طيب هناخد التليفون ونعرف حجم القصه والمشكله ازاي. الو مساء الخير. مساء النور يا فندم، اتفضل. ممكن اكلم الدكتور لو سمحت؟ اتفضل يا فندم. اتفضل يا فندم. لو سمحت. مساء الخير يا دكتور. مساء النور يا فندم. حضرتك يا دكتور، انا الشتاء كله مناخيري بتنقط ميه. بتنقط ميه. يعني ماشي في الشارع بتنقط، اشتري حاجه بتنقط، في البيت اتصل راس بتنقط ميه. بس غالبا يعني تاخد معايا الشتاء كله، يعني حصلت السنه اللي فاتت وحصلت السنه دي. يعني دي تاني سنه؟ عندك كام سنه حضرتك؟ حوالي 58. تمام. بتنقط مش يعني ميه. طيب حضرتك بتنقط ميه بس مفيش عطس؟ نعم. مفيش عطس؟ لا مفيش عطس. ومش يعني مخاط او حاجه، ميه. تمام. الناحيتين؟ نعم. الناحيتين؟ مره من ناحيتين ومره من ناحيه واحده. تمام. تتعرض لادوار برد ولا حاجه ولا؟ لا ولا انفلونزا ولا حاجه، مش انفلونزا، بس هي لا في حراره ولا في حاجه، بس هي بتنقط ميه على طول، وبالاخص لو طلعت الشغل الصبح. تمام. ده بسيطه حالتك. طيب شكرا لسؤال حضرتك. شكرا. طبعا بالنسبه للاخ المتصل، دي حاجه بنسميها فازوموتور راينايتس. يعني ايه فازوموتور راينايتس؟ ده نوع من يعني مشاكل الانف. هو اعراضه حاجه واحده، اللي هو الرشح بس. تمام. نتيجة؟ اهم سبب فيه هو المتصل الاخ قال، اللي هو تغير الاجواء. من بارد لسخن او من سخن لبارد. تمام. ويحصل على طول، يروح يلاقي مناخيره بتسقط ميه. تمام. لما يخرج من البيت في الجو البارد بره يحصل ده. كده. حتى لو في البيت لو تعرض من تيار بيت، هو تيار هواء وهو جوه البيت يحصل له. فده اسمه فازوموتور راينايتس. اهم حاجه في علاجه هي بخات الكورتيزون. وخلي بالك حضرتك، يعني في ناس بتخلط بينه وبين الحساسيه. بالظبط. لا هو مش حساسيه. انا هرجع للنقطه دي لان بس معانا تليفون ونرجع نكمل تاني. الو. اهلا يا فندم، اتفضل. مساء النور، اهلا بيك، اتفضل. انا كنت عايز اسال عن الجيوب الانفيه. كان دايما بعد الانفلونزا الموسميه بيحصل لي مشاكل في الجيوب الانفيه وبتعمل مضاعفات، بضطر اخد مضاد. في الفتره الاخيره بقيت استخدم غسول انف مع بارستامول، الموضوع ما بقاش يتطور، ما بقيتش احتاج اخد مضاد. ده صح ولا انا كده بغسل اعراض؟ تمام. شكرا لسؤالك. تمام. شكرا. طبعا شوف، كل الالتهابات الجيوب الانفيه اللي هي الالتهابيه دي بسبب ميكروبات يعني، تبدا فيروس. يبدا التهاب في الجهاز التنفسي العلوي، فيرا، يبدا بشويه كحه خفيفه وانسداد في الانف، وجع في الزور، وبعدين بعد شويه يا اما يتحسن لوحده يا اما يتطور لالتهاب بكتيري. تمام. لو تحول التهاب بكتيري
طبعا مع شويه الانسداد دول يحصل انسداد فتحات الجيوب، يحصل التهاب جيوب انفيه. تمام. وساعتها نحتاج زي ما الاخ قال كده الايه المضاد الحيوي. تمام. فاحنا في دايما انا بننصح خاصة لو تغير لون المخاط يعني من الشفاف للون تاني غير الشفاف بالظبط يبقى ده فيه ميكروب غالبا. احنا بننصح دايما وعايزين نكرر الكلام دوت للساده المشاهدين، مش اي حاجه مضاد حيوي. لا، الالتهاب الفيروسي اللي فيها الجهاز التنفسي العلوي نبدا ناخد له حاجات للاعراض. تمام. في تكسير في الجسم اخد له باراسيتامول زي ما الاخ قال. تمام. في انسداد في الانف اخد له نقط انف اللي هي الديكونجستنت اللي هي زي الاوتريفين او كده، بس بشرط فترات قليله. ايوه. يومين او 3 ونوقف عشان ما تسمعش عليه تعملوا زوايد لحميه عشان ما تعملوش مشاكل بعد تمام. كده. وهكذا. طبعا زي ما هو قال غسول ملحي برضه حاجه مفيده جدا جدا في الموضوع ده. جميل. بتنظف ونستنى لغايه اليوم الخامس. اليوم الخامس الاعراض اتحسنت هايل، الاعراض لسه موجوده افضل على اللي انا عليه. تمام. الاعراض زادت اخد حيوي. وبعدين بعد كده اوصل لليوم العاشر. تمام. اليوم العاشر الاعراض لسه موجوده اخد حيوي. ما زادتش بقى، لسه موجود اخد حيوي، لانه ساعتها هيبقى ده التهاب بكتيري بقى. هيبقى التهاب بدل فيروسي الى التهاب بكتيري. تمام. طيب معانا تليفون تاني. الو. السلام عليكم. عليكم السلام يا فندم، اتفضل. اكلم دكتور حسين بعد اذنك؟ اتفضل حضرتك. اتفضل. من فضلك يا دكتور كان ليا سؤال. انا عامل عمليه اللحميه ومفيش اي مشاكل عندي، بس صوت الشخير عالي قوي في النوم في الايام ديت. انا زمان ما كنتش بشخر خالص. تمام. فعايز اعرف ايه العلاج. بعد ما عملت اللحميه شخر؟ اللحميه دي لا، انا عاملها من وانا صغير. اللحميه دي خلف الانف. عامل كل حاجه وانا صغير وكنت بنام طبيعي، ما كانش في اي حاجه. فدلوقتي بقى الشخير زياده اكني يعني. العمر كام سنه يا فندم؟ 40 سنه. 40 سنه. وزنك زاد؟ ايوه. لا ما زادش، هو برضه خالص العادي الطبيعي بتاعي. يعني مفيش زياده في الوزن خالص؟ لا العادي. بتبذل مجهود كبير؟ ببذل مجهود في الشغل. تمام. زياده مثلا عن المجهود العادي؟ لا الطبيعي برضه. طبيعي. الشخير كل يوم ولا ايام او ايام لا؟ لا والله بيقولوا لي كل يوم يا دكتور، انا ببقى نايم بقى. نام على ظهرك؟ كده وكده. طيب بتاخد اي مهدئات اي؟ لا ولا اي حاجه. حساسيه كده؟ كنت باخد علاج حساسيه بس دلوقتي بطلت. تمام. بطلت بالك قد ايه؟ ما هو بيجي انا عندي حساسيه صدر بس بتجيلي مع البرد بس. تمام. تسألوا حاجه يا دكتور؟ لا حضرتك بقى هتتابع الموضوع معانا وهنقول لك هنعمل ايه بالظبط ان شاء الله. تابع حلقتنا ان شاء الله. طب نرجع بس للنقطه اللي هو كان في الاخر اللي هو عنده ايه؟ لما بخرج لتيار هواء مثلا مناخيره بتنقط في الشتاء اللي فات والشتاء ده، فده مش حساسيه، ده نوع من التهاب انفي. نوع طارئ، حاجه اسمها فازو موتور رينايتس، لها علاقه بالجهاز السمباتاوي. ايوه. حتى الاحسن دواء ليه حاجه اسمها انتي كونيلرجيك، حاجه اسمها اتروفنت، بس مش موجود في مصر للاسف الشديد. الاتروفنت نزل سبراي دوت، هو ده علاج دوت بس مش موجود، مش متوفر عندنا. فاحنا بناخد بداله اللي هي ايه، بخات الكورتيكوستيرويد، بخات كورتيزون لمده محدده يعني. طبعا. انما ما يستمرش عليها يعني. حتى بخات الكورتيزون استعمال بخات الكورتيزون الناس عندها هلع وخوف شديد منها. بخات الكورتيزون عايزين نتكلم عليها شويه. نقول ان احنا زمان كان بخات الكورتيزون بتمتص بنسبه تصل ل 25% تخش البلد دم. وبعدين 19 كام في المية، وبعدين 11. دلوقتي معظم النيو جنريشنز او الحاجات الجديده كلها بتمتص بنسبه اقل من نص في المية. تمام. فبقاش تخوف زي زمان. عشان كده ايه، كنا زمان نقول الاطفال تحت 12 سنه ما ياخدوش بخات كورتيزون. مظبوط. نزل نوع من فتره قال لغايه 5 سنين ياخدوه. النوع اللي بعده من 3 سنين. تمام. احدث حاجه نزلت في السوق من 2 سنين. تمام. كل ما الامتصاص اقل، لان طبعا انت عارف الكورتيزون في الاطفال بتاثر شويه على النمو. فكنا بنخاف من الكلام دوت. دلوقتي ما بقاش الخوف، لانه بقت الكورتيزون اللي بيتاخد موضعي نسبه امتصاصه قليله جدا. تمام. هو ما ياخدش علاج حساسيه لان ده حاجه مش حساسيه. تمام. الناس بتخلط بين الموضوع ده، انا وحبيت لا مش حساسيه خالص. تمام. طب نرجع لموضوعنا تاني. احنا اتكلمنا عن الاعراض، احنا قلنا صوت بيحدث الشخير ده، وقلت حضرتك هو درجات يعني في بيقاس. وصلنا بس حكايه الصوت. بيقاس لغايه 90 ديسيبل. تمام. ده اعلى حاجه. لما نعرف بقى ان احنا عارفين طبعا في حاجه اسمها نويز ديفنس. يعني ايه؟ يعني الصوت العالي قد يعمل نوع من الصمم. تمام. في حته معينه في تردد معين. لما نعرف ان المصانع، العمال اللي بيشتغلوا في المصانع، لما يبقى صوت المكن في المصنع اكتر من 85 ديسيبل لازم يلبسوا سدادات ودان. مظبوط. عشان ما يحصل لهمش هذا الصمم.
فممكن تشوف الشخير يبقى اعلى من صوت المكن اللي احنا لازم نلبس معاه سدادات ودان. يعني طب ده غلط على اللي بيشخر ده؟ لا مش على اللي بيشخر، على اللي بيسمعه. على اللي بيسمعه اللي جنبه. طبعا. طبعا. يعني قصدي اقول ايه، اصل في ناس تقول لك هو لما يصحى تقول له مراته تقول له انت كنت بتشخر، يقول لها تقول له مش عارف انام، يقول لها لا ده تسجل له بقى. لا وعشان بيحصل بيحصل انه مشاكل اجتماعيه. يعني طبعا في فيلم مشهور اللي هو محامي خلع، ان هو كانت يعني عايزين طلب الطلاق عشان الشخير. مظبوط. فهو ممكن يسبب مشاكل يعني. لا فعلا بسبب مشاكل عائليه يعني. بالظبط. طيب نرجع تاني لموضوع الشخير، ايه مضاعفاته وخطوره الشخير ده؟ هل ليه مضاعفات الانسان لابد ان هو ينتبه ليها عشان هو الشخير مشكلته لو تحول بقى لموضوع توقف نفس. ايه هو توقف الشخير الاول عشان نعالجه، عشان نعالج الشخير. نمره واحد واثنين وثلاثه واربعه الوزن. لازم الوزن يقل. تمام. الوزن لو قل مش هيحصل شخير. يعني رقم واحد لازم يقلل الوزن. يقلل الوزن. طب الاخ اللي بيقول انا وزني ما زادش، وزني زي لسه هنقول حاجات تانية كتير قوي تعمل. يعني رقم واحد قلل وزني، الشخير يقل. لازم ممكن ينتهي. لازم طبعا ينتهي خالص. لازم انام على جنبي. ممنوع نوع على الظهر تماما. رقم اثنين انا يعني جنبي يمين يا شمال. وطبعا في ناس تقول لك انا برتاح على اليمين وبرتاح على الشمال. له علاقه بايه؟ له علاقه بانه عنده انحراف حاجز انفي. فالناحيه اللي هي اوحش المفروض تبقى تحت. فهو عشان يعرف يتنفس من المفتوحه. لان طبعا اللي تحت بتفقد جزء منها انت نايم. فده خليها المفتوحه هي المفتوحه بقى. تمام. فيبقى لازم ينام على جنبه، يا اما يمين يا اما شمال. تمام. نمره 3 ممنوع المهدئات والكحوليات والتدخين. حاول المهدئات، الكحوليات، التدخين، 3 حاجات. دول برضو لو عملنا الكلام دوت بنسبه كبيره جدا ان شاء الله يتحسن موضوع الشخير. تمام. زي ما حضرتك قلت. طب ايه الخطوره بقى؟ الخطوره لو تحول الشخير لتوقف نفس. ايه هو توقف نفس؟ توقف النفس بنيجي عند منطقه الفم والانف، مفيش حركه هواء بيخش ولا بيطلع. ده مده 15 ثانيه. 15 ثانيه. ده ممكن الانسان يعني لا قدر الله يتوفى فيها. هنقول ممكن يحصل موت مفاجئ بسبب الكلام دوت. وهنقول ازاي. توقف النفس دوت في منه انواع. اول واحد توقف النفس الانسدادي. نتيجه انسداد. انسداد فين؟ في الحته اللي احنا قلنا عليها قبل كده، زي بتاعت الشخير كده. تمام. بالظبط. وده نعرفه ازاي؟ العضلات بتاعت التنفس عايزه عمال تشتغل لكن النفس مش شغال. يعني عمال تحاول يتنفس واللي مفيش حاجه لا نفس داخل ولا طالع من الفم والانف. دي ده النوع الانسدادي. النوع الاول. هاخد التليفون ونرجع تاني نكمل. الو. ايوه معاك يا فندم. اهلا بيك، اتفضل. الله يخليك، انا عايز بس اكلم الدكتور ممكن؟ اتفضل يا دكتور اسامه معاك. اتفضل يا فندم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. بالله يا دكتور انا عندي مشكله في الجيوب الانفيه مزهقاني جدا. ايه هي المشكله؟ قول لنا المشكله ايه؟ المشكله يا فندم ان الجيوب الانفيه عندي حضرتك بحس بانسداد كتير. ايوه. وفي ريحه يعني بتيجي مع ومخاط كتير، فمش عارف استعمل ايه بقالها كتير معاك؟ بقالها فتره طويله؟ لا مش كتير، لا ده قد ايه تقريبا؟ قد ايه؟ لا يا فندم ده مستحدث جديد يعني من فتره قد ايه معانا؟ بقالها كام شهر يعني مثلا؟ ممكن من شهر او شهر ونص. جات لك بعد دور انفلونزا او دور التهاب في الجهاز التنفسي العلوي؟ على ما اعتقد حضرتك. تمام. طبعا هي زي ما اتفقنا قبل كده وقلنا ميكروب يعني. الجهاز التنفسي العلوي وحصلت مشكله. كل هدفنا دلوقتي ان احنا لازم نحاول نفك الانسداد دوت. احنا قلنا كده جيوب انفيه طول ما فتحات الجيوب الانفيه مفتوحه مفيش مشاكل جيوب انفيه. مشاكل الجيوب الانفيه تبدا لما تنسد عن طريق ايه؟ حاجات كتير قوي. تمام. منهم دور البرد. دور برد بيحصل زي تورم في الحته دي بتاعت اللي هي فتحات الجيوب. فتقفل المخاط او الافرازات بتاعت الجيوب الانفيه اللي هي بتنزل طبيعي تبتدي ما تعرفش تنزل، فتبتدي تبقى مور ثيك يعني تقيله اكتر. تمام. وممكن توصل لمرحله حاجه اسمها بايوفيلم. يعني ايه بايوفيلم؟ يعني الميكروب يعمل حواليه حاجه كده زي جدار. تمام. حتى الانتيبيوتكس ما يقدرش يخش. ودي الصعوبه. ايوه. كل جيوب انفيه عايزين نحل مشكلتها، نحلها بان احنا نعمل
نفتح الانف، تمام، تفتح فتحات الجيوب، تتحل المشكله ان شاء الله. فهو يراجع اي حد يحاول يديله علاجات ان شاء الله يتحسن باذن الله. اهم حاجه تفتح الجيوب الانفيه وتنظفها، ولو في مضاد حيوي مناسب للميكروب عشان ما يتجمعش تاني الحاجات دي. وفي ناس بالمنظار ياخد عينه من الصديد اللي هو في الميدل في المكان دوت، ونعمل له مزرعه وياخد علاج مضاد الحيوي المناسب ليه بالظبط. ولو فتحت خلاص هتروح الريحه وهتروح كله هيتحسن، كله هيتحسن ان شاء الله. طيب نرجع لموضوعنا تاني، واحنا وقفنا عند النوع الاول من انواع توقف التنفس. توقف التنفس النوع الانسدادي. تمام. في بقى مركزي، يعني المخ ما بيبعتش اشارات. مفيش اشارات رايحه للعضلات، العضلات ما بتشتغلش عشان تتنفس، فالانسان يبقى عنده التنفسي بقى اللي هو القصد المركزي، اللي هو توقف النفس المركزي. اي مشاكل في الدماغ بقى. يعني ده مالهاش علاقه بقى بالجهاز التنفسي هنا، مش انسداد بقى حاجه. لا ده سنترال. تمام. وفي نوع ميكسد، يعني بين دوت ودوت، في شويه من ده وشويه من ده. في ممكن تبقى جايه من فوق، ممكن من الانسداد. طيب. 3 انواع. 3 انواع. طب لما يحصل توقف نفس يحصل ايه؟ طبعا التعريف بتاع توقف النفس لازم مده حوالي 15 ثانيه. اول ما يحصل توقف النفس دوت الاكسجين يقل، مظبوط، ثاني اكسيد الكربون يزيد، يحصل فشل قلبي احتقاني، ويحصل ضعف في النبض يقل، ويحصل ان الدم اللي رايح القلب يقل، واللي رايح الاكسجين رايح المخ برضه يقل. بس اللي هنا اللي يهمنا القلب رقم 1. ويحصل اضطرابات في النبض، وممكن يحصل موت مفاجئ. يقول لك الراجل كان نايم كويس قوي وصحي ومتوفي. تمام. لانه حصل صدن ديس بسبب هذه المشكله، بهذا السيكول اللي احنا اتفقنا عليه. يعني يقول لك يجي الطبيب اللي بيكتب بشهاده يقول لك توقف عضله القلب. بالظبط. مش كده؟ بالظبط. توقف عضله القلب من ايه؟ من السيكول اللي احنا قلنا عليه. اكسجين يقل، ثاني اكسيد الكربون يزيد، يحصل فشل قلب احتقاني، بعد الفشل القلب الاحتقاني يحصل مشاكل في النبض، الدم اللي رايح للقلب يقل، ممكن يحصل. طب ده ممكن يحدث يا دكتور بدون اي، يعني هو المريض او الشخص نايم كده بدون ما حد حواليه يحس او يشعر بيه مثلا؟ حتى لو حد نايم جنبه السيكول اللي مشي بالشكل دوت ممكن يحصل. يعني احنا زي ما هنقول بقى وقت توقف التنفس دوت ثاني اكسيد الكربون في ميزه انه بيعمل ستيميوليشن للريسبيراتوري سنتر. فاول ما ثاني اكسيد الكربون يزيد حاجه من اتنين، يا السيكول اللي احنا قلنا عليه يكمل، يا اما ثاني اكسيد الكربون لما يزيد العين بدل ما هو مراته تقول لك ايه وهو نايم جنبي لقيته عمل صحي كده وعمل الحركه دي. ده كويس. ده الصحيان ده بقى، دي الافاقه دي اللي ربنا سبحانه وتعالى عملها له يعني عشان يحميه. بس هيعملها بقى كم مره في الليله؟ كتير. فما ينامش. اللي زي ده صعب ما ينامش خالص. يصحى تاني يوم الصبح يحصل له ايه بقى؟ يتعب جدا. الاعراض بقى بتاعت تاني يوم الصبح. ينام على طول. طول ما هو قاعد عامل كده عمال ينام لوحده. تمام. نمرة 2 صداع. ايوه. صداع شديد الصبح بالذات. تمام. نمرة 3 الذاكرة تبقى مش كويسة. تقل الذاكرة. يحصل له اكتئاب وقلق. يحصل له مشاكل ضغط دم يزيد. كرات دم حمراء تزيد. يحصل له مشاكل في التركيز. يحصل له مشاكل في الناحية الجنسية. في الرغبة والقدرة الاثنين. تمام. كل دوت بسبب توقف تنفس. ودي اهم الاعراض بقى اللي احنا قلناها، دي اهم الاعراض واخطر الاعراض اللي العين مش هيشتكيها. هو طبعا الاعراض توقف النفس دي بتيجي الشخص اللي نايم جنبك في هو اللي يحكيها. حتى بناخد احنا الهيستوري ما ناخدوش من العيان نفسه. نقول له هات مين بينام جنبك، تيجي مراته مثلا تقول لنا بقى ده بيصحى بالليل كذا كذا، ده بيشخر وما بيحصلش توقف نفس، ما عندناش مشكله كبيره. لكن لما نسالها بقى طب هل هو الراجل بيشخر دوت في مره من المرات نفسه وقف وحصل ان هو زي ما قلت كده شهق كده وصحي، تقول لك ده كتير. لا ده كتير بقى، يبقى ده بقى ايه؟ يبقى خلاص يعني خط احمر. لازم نقف ونفكر ايه هنعمل ايه بعد كده ان شاء الله. نفكر نعمل ايه. طيب ازاي بيتشخص بقى يعني عشان لما يجي لحضرتك اللي زي ده كده طبعا من خلال الهيستوري التاريخ المرضي الوصف اللي احنا حكيناه كله اعراض الصبح دي اللي احنا حكيناها. الاعراض الثانيه طبعا ممكن العيان ما يقولهاش، يعني ما يقولكش على الاكتئاب والقلق، ما يقولكش على الضعف العام، ما يقولكش على الذاكره، ما يقولش الحاجات دي يعني. لكن احنا مش هتيجي في باله يعني هو هيشتكي انقطاع النفس. فاحنا بقى اول الحاجات دي في كتير قوي للتشخيص بقى. طرق التشخيص عندنا كتيره جدا. حاجات كتير. تمام. نبتديها واحده واحده.
اول حاجه نعمل فحص عام. العيان ده نبص على قلبه ونبص على كده، وفي الفحص العام دوت ممكن نعمل تحليل واحد اللي هو غده درقيه بس. طب ليه غده درقيه؟ كنت لسه اسال حضرتك. لان الغده الدرقيه لو فيها نقص افراز حاجه اسمها الهايبوثايروديزم، اللي هو نقص افراز غده درقيه، هيبقى ارتخاء العضلات زياده كمان. لو في نقص افراز الغده الدرقيه تزود ارتخاء العضلات. بالظبط. هو الانسداد اللي بيحصل ازاي يا سماد؟ اللي هو هنعالجه دوت، او اللي هو المشكله بتاعتنا اللي هي الرئيسيه بتاعت النهارده، اللي هو بنسميه اللي هو توقف النفس الانسدادي. تمام. احنا بنتنفس ازاي؟ بنطلع هواء وبعدين يحصل ضغط سالب جوه نشفط هواء. في مرحله ما واحنا الضغط السالب جوه بنشفط الهواء، ما بنشفطش هواء، بيحصل انطواء من كتر الضغط السالب والعضلات ضعيفه خالص، تنطبق على بعضها، يقفل المجرى يقفل يقفل خالص كده، وده يحصل بقى توقف نفس هنا بقى. فهنا دي بقت المشكله جايه من هنا، ان احنا ده الوصف اللي بيحصل انطواء للجهاز التنفسي العلوي في منطقه البلعوم مثلا، فيحصل توقف النفس الانسدادي. فنيجي في التشخيص زي ما قلنا نعمل تحليل واحد لغده درقيه، لانه قد يكون الغده الدرقيه لها دور في زياده المشكله. اللي بيحدث الارتخاء في العضلات ده فتنطبق على. هنيجي بقى نفحص الفحص العام. اول حاجه ناخد وزن وطول. في حاجه اسمها مؤشر كتله الجسم. مؤشر كتله الجسم اللي هو البودي ماس اندكس. ده بناخده وله قياسات من لغايه كذا لكذا لغايه 25 طبيعي، من 25 الى 30 زياده وزن، من 30 ل 35 سمنه، من فوق ال 35 سمنه مفرطه. ودول حاجه مهمه جدا بقى في الموضوع بتاعنا، عشان زي ما اتفقنا في الاول انه الموضوع بيبدا بزياده الوزن. تمام. نفحص منطقه الرقبه. يقال ان الراجل اللي المقاس القميص بتاعه فوق ال 42 في خطر. تمام. والست اللي فوق 37 ونص في خطر من هذه المشكله. يعني اللي يوصل القميص بتاعه، السيده تبقى رقبتها ارفع شويه، اللي يوصل المقاس بتاعه هذه القياسات 42 في الرجاله 37 ونص في الستات، يبقى عرضه انه يحصل فوق ال 42 في الرجاله. طبعا. وفوق 37 ونص في الستات. تمام. يبقى احنا عندنا مشكله. يبقى احنا خدنا دي من حاجات الفحوصات. الفحص العام في نوع من يسميه استبيان او ابورس استبيان، يعني كده بندي اسئله 8 سيناريوهات، منها مثلا الواحد بيتفرج على التلفزيون، واحد قاعد يقرا، واحد في اجتماع بس ما يكونش مشارك، يعني بيسمع بس. 8 سيناريوهات، واقف في الاشاره لمده دقائق، لمده ساعه بدون توقف. هم 8 سيناريوهات بنكتبهم للعيان ونقول له لما بتكون في هذا السيتويشن او في هذا الموقف بيحصل لك ايه؟ بتنام؟ ما بتنامش خالص، ما بيحصلش غفوات، ولا بتغفوه بسيطه، ولا غفوه زياده، ولا ونحسب من الزيرو لغايه 3. كل اجابه عليها درجه مثلا. ونيجي نحسب في الاخر التوتال ونقول له والله انت اقل من 9 فانت كويس. تمام. انت من 11 ل 16 فانت من المايلد للمودريت، من البسيط للمتوسط. تمام. فوق 16 لا انت في المشكله الكبيره. كمان ده حاجه. هل محتاجين اشعاعات؟ لا مش محتاجين اشعاعات. تمام. الاشعاعات مالهاش دور في الموضوع دوت، الا في حاجات بقى ايه نيجي نفحص بقى كأنف وأذن. تمام. ناخد المناخير، نشوف المناخير اخبارها ايه. هل فيها انحراف؟ هل فيها حاجات اللي احنا اتفقنا عليها قبل كده، أضاريف متضخمة؟ هل فيها زوايد أنفية؟ هل فيها أورام؟ تمام. ونفحص الرقبة، احنا قلنا الكولر بتاع القميص وكده في الرقبة. ونفحص البندبل، الفك العلوي والسفلي، تمام. وضعهم أخباره إيه. وقد يحتاج بقى أشعات دكتور اللي هو إيه جراحة الوجه والفكين. دكتور جراحة الوجه والفكين قد يحتاج أشعات عشان هذه المشكلة لو دخلنا في هذه المشكلة. من الفحوصات برضو المهمة هنا بقى بعد ما نعمل الفحص الشامل بتاع الأنف وأذن دوت وكده، في حاجة اسمها مولر تيست. مولر تيست ده إيه؟ في منظار بندخله. تمام. والعين صاحي كده ونقول للعيان اطبق شفايفك على بعض. يقفل شفايفه. وبعدين نقول للعيان إيه؟ خد نفس وهو قافل شفايفه، وأنا شخصيا هقفل مناخيره. يعني أنا حاجة على مناخير المريض بصباعي
انا كاكزامينر واقفلها واخلي العيان ياخد يشد نفس لجوه. اتفضل. العيان هيبقى بقه مقفول وانا هقفل له مناخيره وهو هيعمل كده، هيسحب لجوه. ايوه. واحنا حاطين المنظار جوه. هنشوف انهي منطقه اللي هتحصل فيها الايه؟ الانطواء او هتقفل. تمام. عشان احدد المستوى اللي حاصل فيه المشكله. طب دي طريقه. تمام. لا، في طريقه كمان احدث اللي هي ايه؟ بيسموه سليب اندوسكوبي، يعني نعمل له منظار وهو نايم، يعني نديله ادويه تخليه ينام وبعدين نخش في المنظار فنقدر بقى نصوره وناخد دوكيومنت بقى هو نايم. المشكله فين؟ على الطبيعه. على الطبيعه. والله اهي ده انا شايف المشكله اهي، المشكله عند اللهاء اهي. خلاص يبقى هي المنطقه. صوره ايه؟ موجات صوتيه ولا ايه؟ ولا لا، اندوسكوبي. صوره تلفزيون. يعني انت حاطط منظار والمنظار بيطلع على شاشه بالظبط كده. فالسليب اندوسكوبي ده يمكن من احدث الحاجات اللي بتساعد قوي في هذا الموضوع، تشخيص عشان اشخص. تمام. كل التشخيصات مهمه، لكن يظل التشخيص الامثل واللي احنا بناء عليه بناخد كل حاجه اسمها بوليسومونوجرافي. وناخد العيان ده في معامل اسمها معامل النوم دلوقتي. معامل النوم. يبات ليله هناك في هذا المعمل، تقاس له حاجات كتير قوي على الجهاز. اهمها حاجتين. حاجه اسمها ابنيا هايبوبنيا اندكس، اللي هو ايه؟ انه 7 ساعات هناك يعني. تمام. اللي هو حصل له كم مره ابنيا اللي هي توقف نفس، او هايبوبنيا اللي هو توقف نفس بسيط اقل شويه من الاولاني. تمام. نعدهم يعني اقل من 15 ثانيه. بالظبط كده. نعدهم حصل له كم مره وبناء عليه. اقل من 5 مرات ما يعملوش حاجه. تمام. من 5 ل 15 ده مايلد، من 15 ل 30 ده مودريت، فوق ال 30 ده سيفير. فوق 30 ايه؟ توقف نفس في الساعه. بيسموه ابنيا. فوق 30 في المره يعني مثلا؟ ابنيا هايبوبنيا اندكس. هو نايم طول الليل 7 ساعات. شوف الساعه الواحده بيحصل كم مره؟ حصل كم توقف؟ يعني ممكن يحصل في الساعه اكتر من مره. ده بيحصل 40 مره و50 احيانا. اذا اقل من 5 بنجلكت. من 5 ل 15 يبقى نبتدي نفكر في العلاج. تمام. 15 ل 30 ده هنعالج، فوق ال 30 ده حاجه خطيره بقى. تمام. وبناء عليه يبقى هو حاجه البوليسومونوجرافي او معمل النوم. طبعا دلوقتي في ناس يعني المعامل دي مكلفه وناس مش عايز تروح معمل النوم، فابتدى يبقى في جهاز صغير. احنا قلنا احنا اهم حاجتين عندي الابنيا هايبوبنيا اندكس اللي هو كام مره، وحاجه ثانيه تشبع الاكسجين كام، الاكسجين ساتوريشن كام. فابتدوا يعملوا اجهزه صغيره بورتابل، ممكن تروح لك البيت وتنام في سريرك اللي انت متعود عليه، وانا شايف ان ده اوقع. وحد يجي يركب لك الجهاز، يركب لك الجهاز ويشغله ويجي الصبح ياخده ويطلع الداتا اللي فيه. تمام. بس الجهاز ده ما بيجيبش كل حاجه، يعني التاني بيجيب رسم قلب ورسم عضلات ورسم مخ. يعني في امكانيات يعني. التاني اللي هو الكبير بتاع المعمل بيجيب رسم عضلات ورسم مخ ورسم قلب. لا، دوت بيجيب حاجتين، بيجيب الاندكس اللي اتفقنا عليه وبيجيب الاكسجين ساتوريشن. الاثنين دول مهمين جدا لان بناء عليهم برضه انا هاخد قرار. تمام. هاخد قرار في علاج هذا المريض. معمل النوم ده بقى متوفر فين؟ يعني مثلا في والله في مصر طبعا. في مصر. في اماكن في حاجات في حمام يعني مثلا انا كنت قريب مع حد مستشفى الزهراء مثلا الجامعي بتاع عين شمس. لا، الزهراء بتاع ازهر بنات. عندهم وكل يعني كل المستشفيات الجامعيه تقريبا فيها دلوقتي اعتقد يعني. لا، وهتلاقي حاجات خاصه يعني. هو يعني بقى انا بتكلم عشان الناس اللي هم يعني طبعا بقت المشكله كبيره لدرجه ان ابتدت الناس تبقى يعني الوعي بتاع الموضوع ده يكبر. تمام. الوعي بتاع الناس بالنسبه لهذا المشكله بدات تزيد وتبدا. طبعا. بالظبط كده. طب نيجي بقى للعلاج. خط العلاج بقى يعني في ازاي؟ علاج الموضوع دوت له علاج، هو احسن علاج. حاجه اسمها جهاز اسمه سباب، اللي هو كونتينوس بوزيتيف اير بريشر. الراجل بيلبس ماسك كده، جهاز صغير تحطه مع ماسك بيلبسه طول الليل. هو نايم؟ يمنع فكره الانطواء دي خالص. الانطباق دي لانه هيبقى على طول في بوزيتيف بريشر. يعني طبعا في السباب وفي كمان جهاز احدث اسمه البايباب. وفي فروق بينهم يعني، مش دي القضيه بتاعتها. الاجهزه دي تتباع متوفره هنا؟ متوفره. غاليه الاجهزه دي؟ نسبيا مش غاليه قوي يعني ما هو دلوقتي يعني معقوله. تمام. ده الجولدن ده والانسان يعرف ينام بيها. ناس كتير بس ما تبقاش هنحاول. ناس كتير قوي تقدر تنام بيها. فوق ال 50% من البشر تقدر تتعود عليها.
واليومين دول بقت في تحديث للماسكات. الماسك ده كان اول انواع الماسكات وحجمه وشكله ومش عارف والماتيريال بتاعته كان بتبقى احيانا عائق في سبيل الموضوع. دلوقتي الموضوع الشركات بتحاول تحله. بتنزل انواع ماسكات حلوه وانواع ماسكات مور تولرابل للعيان. فيعني ايه موجود. بيعمل ايه الماسك ده يا دكتور؟ احنا قلنا مشكلتك لما يبقى الضغط يقل يحصل الانطباق. مش هيقل الضغط خالص، انه ده كونتينوس يعني مستمر. بوزيتيف يعني ايجابي يعني بالزايد، يعني اير بريشر ضغط هيعمل ضغط على طول. ضغط ايجابي. فما يحصلش بقى الضغط السلبي اللي يخليك يحصل انطواء في الجهاز التنفسي. يعني الماسك ده بيعمل ده؟ يعني في جهاز مثلا في قلب الماسك ده بيعمل هو جهاز صغير كده مثلا ومعمول له الماسك على يعني في جهاز جنبه والماسك طالع كده زي بانبوبه كده، يلبسه كده ويروح نايم بانبوبه كده. ينام بقى، يعني بدل ما بيصحى كم مره في اليوم دول ال 50 وال 60 ما يصحاش خالص، ينام براحته. يصحى تاني يوم الصبح كل الاعراض دي بقى. طبعا كمان احنا نسينا نقول حاجات مهمه جدا في الاعراض بتاعت غير المورنينج، غير ان هو يحصل له صداع الصبح ويحصل له مش عارف نوم كتير، حواس السير. بيسوق هو سايق ممكن ينام كتير جدا. طبعا كتير جدا بتحصل يعني. كتير جدا بتحصل انه ينام وهو سايق، فتحصل حوادث سير كتير جدا. طبعا الموضوع الجهاز ده هيقي كل الكلام ده. تمام. ده العلاج الاساسي؟ ده العلاج الرئيسي. في علاجات اخرى؟ العلاجات الاخرى طبعا. المشكله بقى احنا هنا ايه، احنا اتفقنا احنا بنعمل المنظار اللي هو العيان نايم عشان نحدد المشكله فين. الانتباه فين؟ احيانا بيبقى في اكتر من حته. في اكتر من مكان من ليفل، من اكتر من مستوى. فتبقى العمليات الاخرى الجراحيه وكده ما بتجيبش نتيجه. يعني احنا العمليه نعمل في حته واحده، مش هنعمل في كل ده. يعني عندك في اللهاء مشكله في اللهاء، هعمل عمليه في اللهاء وفي سقف الحلق والدنيا تخلص. تمام. لا، لكن ممكن مثلا الاقي في اللهاء وفي مؤخره اللسان، وممكن الاقي ده المشكله ان الماندبل او الفك السفلي هو اللي راجع لورا وعايز يطلعه لقدام. في مجموعه عمليات بقى. تمام. مجموعه عمليات بتتعمل. مجموعه، لكن يظل السباب هو العلاج الامثل والاهم اللي هو الماسك ده. حاجه تانية زي ما اتفقنا بقى زمان، الوزن يقل. الوزن يقل حاجه مهمه جدا جدا، انك ما تلجأش للموضوعات دي كلها تتحسن. تنام ازاي؟ لازم على جنبك، حاجه مهمه جدا. نيجي بقى في حاجه اسمها مانديبولار ادفانسمنت سبلنت. يعني ايه؟ حاجه قبل كان كده بنلبسه ساعه النوم يشد لي الايه؟ الفك لقدام. الناس كتير قوي تحسن عليه. لان كل المشكله ان الفك راجع لورا، فهو عامل مشكله. تحسن ناس كتير قوي عليه. في ناس تحتاج ان احنا نعمل لهم عمليات في الفك العلوي والسفلي، الاثنين نطلعهم قدام. في ناس ان احنا نعمل لهم عمليه في اللهاه في سقف الحلق زي ما قلت لحضرتك. في ناس مش نشد الفك العلوي والسفلي لقدام بس، لا ده ضيقين نفتحهم كمان شويه. ده بايه؟ بالجراحات كلها. جراحات فك. تقويم ولا حاجه؟ لا، فك. جراحات فك وجه فكين. في حاجه تشتغل على عضلات اللسان نشدها، ان حاجه اسمها عضله اسمها جينيوجلوسس نشتغل عليها فتشد اللسان لقدام شويه. في لو اللسان كبير من ورا نشيل جزء من اللسان. في جهاز دلوقتي لسه طبعا اعتقد ما نزلش مصر، حاجه اسمها انسباير هايبوجلوسال نيرف ستيميوليتور، حاجه بتركب في اللسان برضه بتساعدني في القصه دي. طبعا حضرتك شفت كل البدائل المطروحه، هتلاقي ان السباب اسهلهم. تمام. لانه مفيش جراحه ولا مفيش جراحه. بس انت طول عمره كده بده؟ طول عمره وزنه كده، هو وزنه هيفضل كده. انما لو قلل الوزن خلاص. وعشان كده البرياتريك سيرجري اللي هي بيسموها الجراحات اللي بتخسس بقى مهمه برضه. يعني واحد وزنه 160 كيلو وراح عمل عمليه نزل وزنه بقى مثلا بقى 90 او 100، هيتحسن ومش هيجيله توقف نفس تاني. مش هيشخر ومش هيشخر كمان. ما هو احنا زي ما اتفقنا الشخير مرحله اولى. تمام. المرحله المتقدمه هي توقف النفس. لكن ممكن اعالج من اول الشخير قبل ما يوصل لمرحله توقف النفس. المطلوب كده. المطلوب كده. تمام. يعني انت ده بقى طريقه الافويدنس اللي هو انك ما تروحش للمشكله. تعالجها قبل ما تروح لها. تمام. طبعا لازم. طيب نصايح اخيره بقى يا دكتور نختم بيها مع حضرتك. احنا زي ما انا قلت في مره واثنين وثلاثه الوزن. احنا قلنا بيحصل في السن المتقدم الزمان.
فكل ما تخش على السن المتقدم دوت بوزن اقل ان شاء الله هتبقى احسن. تمام. نصيحه لكل الناس، حاول تقلل وزنك قدر المستطاع، خصوصا الناس اللي داخلين على السن المتقدم. تمام. يعني بعد 40 كده واحنا داخلين على 40 و50 و60 حاول تقلل وزنك. تمام. هتفيدك جدا في الموضوع دوت. أيوة. وهتفيدك في حاجات تانية. تمام. بشكر حضرتك شكرا جزيلا. في الختام نشكر ضيفنا الكريم دكتور حسين نصر الله، استشاري الأذن والأنف والحنجرة. شكرا جزيلا. أنا اللي بشكرك يا أستاذ عماد، وشكرا للسادة المشاهدين. فاصل مشاهدينا الكرام. بعد الفاصل هنلتقي مع الأستاذ الدكتور عادل الركيب، أستاذ الجهاز الهضمي والكبد بطب الأزهر، وهنتكلم عن أمل جديد لمرضى الكبد. انتظرونا.